بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. وحشتوني جدا جدا وحشتني تعليقاتكم الحلوة. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة. في فيديو النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض مفروش كروشيه مدور. رسمته شكلها حلو جدا وسهل جدا في شغله. كل تفاصيل المفرش إن شاء الله هكتبها لك على الشاشة. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفليه بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل. 1 2 3، ودول كده بيعتبروا أول عمود معانا في السطر. بعد كده هتدخلي جوه الحلقة تشتغلي 15 عمود بلفة، وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. هتشتغلي كده عمود 2 3 4، وبتكمليهم لحد ما يبقى عندك 15 عمود بلفة. اخر السطر بعد ما كملتيهم 15 عمود بلفة بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تدخلي الإبرة جوه السلسلة وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. كده السطر الأول عندنا يعتبر 16 عمود بلفة بما فيهم ارتفاع 3 سلاسل. هتقصي الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل. 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين ويبدأ الجزء معاكي. احنا عندنا العمود سلسلتين دول اخر الجزء معانا. تمام. الجزء هو ان احنا بنشتغل على اول عمود يقابلك عمود وبعده سلسلة، على العمود اللي بعده عمود وبعده سلسلتين. فاحنا هنيجي في اخر السطر ونشتغل العمود سلسلة، فهيكملوا معانا عمود سلسلة عمود سلسلتين. هتكرري على العمود بتشتغلي عمود سلسلة، وعلى العمود اللي بعده عمود وسلسلتين. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي عبارة عن عمود سلسلة عمود سلسلتين، وبيتكرر معانا في السطر 8 مرات. انا هكرره مرة وانتي تكرري لحد اخر السطر. تشتغلي على العمود عمود بعده سلسلة، على العمود اللي بعده على طول عمود وبعد العمود سلسلتين. فالجزء عبارة عن عمود سلسلة عمود سلسلتين. هتكرري كده لحد الاخر وانا هاجي اكمل معاكي الجزء اللي باقي. اخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي السلسلتين بيتبقى عندك عمود في اخر السطر، فبتشتغلي عليه عمود وسلسلة وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين. 1 2. فكده الجزء كمل معانا اللي في اخر السطر وبقى عمود سلسلة عمود سلسلتين. تمام. واحنا عندنا الجزء بيتكرر في السطر 8 مرات. هتعدي كده عشان تتأكدي. الجزء بيبدأ معانا من اول العمود سلسلة عمود سلسلتين. فكده 1 2 3 4 5 6 7 والتمانية اللي هما السلسلتين اللي كنا بادئينهم في اول السطر. في السطر الجاي هيبان معانا اكتر وهعده معاكي برضه. السطر التالت بدايته بتدخلي بمنزلقة جوه السلسلتين، واحنا هنا جوه السلسلتين هنشتغل 4 أعمدة. في السطر التالت بدايته بتدخلي بمنزلقة جوه السلسلتين وبترتفعي 3 سلاسل وبتشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. يبقى احنا كده جوه السلسلة جوه السلسلتين اشتغلنا 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلة، وجوه السلسلة اللي ما بين العمود واللي بعده بتشتغلي عمود وبعده سلسلة. يبدأ الجزء يتكرر معاكي. جوه السلسلتين بتشتغلي 4 أعمدة. 1 2 3 4. بعد ال4 أعمدة سلسلة. جوه السلسلة بتشتغلي عمود وسلسلة، يعني الجزء عبارة عن 4 أعمدة سلسلة عمود سلسلة. ال4 أعمدة بنشتغلهم جوه السلسلتين. 1 2 3 4. بعدهم سلسلة والعمود بنشتغله جوه السلسلة وبعده سلسلة. تمام.
يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي 4 أعمدة سلسلة عمود سلسلة. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي آخر عمود وبعده سلسلة بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم أول عمود. تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. وكده السطر التالت الجزء فيه كان عبارة عن 4 أعمدة سلسلة عمود سلسلة متكررين 8 مرات. هنا بقى هيبان معانا أكتر. هتعدي كده ال4 أعمدة رقم 1 كده 2 3 4 5 6 7 8. الجزء بيتكرر معانا في السطر 8 مرات. السطر الرابع بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، واحنا هنا على أول عمود هنزود ونشتغل عمودين، فبتدخلي جوه تالت سلسلة اللي هي تعتبر معانا عمود تشتغلي عليها عمود. كده يعتبر اشتغلنا على أول عمود عمودين. بعد كده هنشتغل على العمود التاني عمود، وعلى العمود التالت عمود، والرابع بنزود عليه ونشتغل عمودين 1 2. فكده زاد عدد الأعمدة وبقوا 6 سلسلة، وعلى العمود بتشتغلي عمود وبعده سلسلة، وبنكرر على أول عمود من ال4 بتشتغلي عمودين 1 2، على التاني عمود، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمودين. فكده زادوا بقوا 6 سلسلة، عمود على عمود، سلسلة، وبتبتدي تكرري. يبقى اللي بيتكرر معاكي هو ده. بنشتغل عمودين على أول عمود 1 2، وعمود على التالت وعمود على التاني وعمود على التالت، فكده 3، وكده 4، وعمودين على الرابع، فكده 5 6. بقى عندنا 6 أعمدة في الجزء. سلسلة، عمود على عمود، وسلسلة، وبتكرري بنفس الطريقة 6 أعمدة سلسلة عمود على عمود سلسلة. آخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي العمود وبعده سلسلة بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة بسلاسل ارتفاع. وكده السطر مشى فيه الجزء عبارة عن 6 أعمدة سلسلة عمود على عمود سلسلة. السطر الخامس بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود. فكده يعتبر زودنا واشتغلنا على أول عمود عمودين. بعد كده بتشتغلي 1 2 3 4 4 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4. اشتغلنا 4 أعمدة على كل عمود عمود. أول عمود اشتغلنا عليه عمودين، وهنا برضو الأخير اللي هو السادس هتشتغلي عمودين 1 2. فكده زاد معانا عدد الأعمدة وبقوا 8 سلسلة، وعمود على عمود، وسلسلة. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي عبارة عن 8 أعمدة سلسلة عمود سلسلة. بيتكرر بالطريقة دي. أنا هكرره معاكي وانت بتكرري بعد كده. هتشتغلي على أول عمود عمودين، وبعد كده 4 أعمدة على كل عمود عمود. فكده بقوا 3 4 5 6. وعلى آخر عمود بتشتغلي عمودين، فكده 7 8. بعد ال8 أعمدة بتشتغلي سلسلة، وبتشتغلي عمود على عمود، وبعده سلسلة، وبتبدأي تكرري. يبقى الجزء بقى عبارة عن 8 أعمدة سلسلة عمود على عمود سلسلة. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي العمود والسلسلة بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر السادس بدايته بترتفعي 3 سلاسل 1 2 3. واحنا هنا هنشتغل على كل عمود عمود، مش هنزود على الأعمدة. فهتروحي على تاني عمود تشتغلي عليه عمود، وده كده تاني عمود. بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود. كده 3 4 5 6 7 8. يبقى احنا كده فضل عدد الأعمدة عندنا 8 زي السطر اللي تحت. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، يبقى اللي زاد عندنا سلسلة. على العمود بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين،
يبقى اللي زاد عندنا سلسلة قبل العمود وسلسلة بعد العمود، والجزء بقى عبارة عن 8 أعمدة، سلسلتين، عمود على عمود وسلسلتين. هتكرري، هتشتغلي كده 8 أعمدة، على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما اشتغلتي ال8 أعمدة على كل عمود عمود بتشتغلي سلسلتين، زائد سلسلة عن تحت. كان تحت سلسلة عمود، هنا سلسلتين، عمود على عمود، وبعد العمود برضو سلسلتين. 1 2. هتكرري كده 8 أعمدة، سلسلتين، عمود على عمود وبعده سلسلتين لحد آخر السطر. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي عمود على عمود وسلسلتين بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر السابع بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود. وهنا عدد الأعمدة برضه هيفضل 8، فهتشتغلي كده ابتداء من على تاني عمود، على كل عمود عمود كده. ده يعتبر تاني عمود معي، باعتبار ان ال3 سلاسل عمود. كده 3 4 5 6 7 8. يبقى عدد الأعمدة ثابت معانا اهو، فاضل 8 هم. تمام. اللي هيزيد معاكي عدد السلاسل، هتشتغلي هنا بدل السلسلتين 3. 1 2 3، عمود على عمود و3 سلاسل. 1 2 3. يبقى الجزء هنا بقى عبارة عن 8 أعمدة، 3 سلاسل، عمود على عمود، 3 سلاسل. بتكرري، تشتغلي 8 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8. كده اشتغلنا 8 أعمدة. يبقى الجزء عبارة عن 8 أعمدة، 3 سلاسل، عمود على عمود و3 سلاسل. هو ده اللي بيتكرر معاكي، 8 أعمدة، 3 سلاسل، عمود على عمود، 3 سلاسل. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي عمود على عمود وبعده 3 سلاسل بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الثامن بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وبعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود، فهيبقى عندك 8 أعمدة. كده 2 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 أعمدة بتشتغلي 4 سلاسل. 1 2 3 4، زادوا سلسلة عن السطر اللي تحت. على العمود بتشتغلي عمود و4 سلاسل. 1 2 3 4. يبقى هنا الجزء بقى عبارة عن 8 أعمدة، 4 سلاسل، عمود على عمود، 4 سلاسل. هتكرري 8 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 أعمدة 4 سلاسل. 1 2 3 4، عمود على عمود و4 سلاسل. 1 2 3 4. يبقى الجزء بقى عبارة عن 8 أعمدة، 4 سلاسل، عمود على عمود، 4 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي آخر 4 سلاسل بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر التاسع بدايته بترتفعي 3 سلاسل. 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود، فكده ده تاني عمود يعتبر بعد ارتفاع السلاسل. كده 3 4 5 6 7 8. احنا كده اشتغلنا 8 أعمدة على كل عمود عمود. 3 سلاسل. 1 2 3، وبتدخلي جوه السلاسل قبل العمود كده تشتغلي عمودين. 1
اتنين، على عمود عمود، جوه السلاسل اللي بعد العمود عمودين، واحد اتنين. فكده بقى عندنا 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. بعد ال5 أعمدة 3 سلاسل، وبتكرري. لما بتكرري بتشتغلي 8 أعمدة لكل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 أعمدة 3 سلاسل، وبتشتغلي 5 أعمدة. أول عمودين جوه السلاسل اللي قبل العمود، العمود التالت على العمود، والعمود الرابع والخامس جوه السلاسل اللي بعد العمود. فكده بقى عندنا 5 أعمدة. فوق العمود بقى فيه 5 أعمدة، 3 سلاسل، 1 2 3، وتبدأي تكرري. يبقى الجزء هنا 8 أعمدة 3 سلاسل، 5 أعمدة 3 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر التاسع بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل اللي بعد ال5 أعمدة بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر العاشر بدايته بترتفعي 3 سلاسل، وبتشتغلي على كل عمود عمود. ده كده يعتبر تاني عمود، 3 4 5 6 7 8. يبقى احنا كده اشتغلنا على ال8 أعمدة على كل عمود عمود باعتبار ال3 سلاسل أول عمود. هتشتغلي سلسلتين، وهنا هنشتغل 3 أعمدة. أول عمودين منهم جوه السلاسل، 1 2، والعمود التالت على أول عمود. فكده اشتغلنا سلسلتين 3 أعمدة، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبرضو هنا هنشتغل 3 أعمدة، أول عمود منهم على آخر عمود اللي هو الخامس، وعمودين جوه السلاسل. فكده هيبقى عندنا 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة سلسلتين، يبقى من بعد ال8 أعمدة اشتغلنا سلسلتين 3 أعمدة، 5 سلاسل، 3 أعمدة، سلسلتين، وبتكرري. لما بتكرري بتشتغلي 8 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى الجزء عندك بيبدأ من أول ال8 أعمدة. اشتغلنا 8 أعمدة على كل عمود عمود، يعني نفس اللي تحت كده ال8 أعمدة كانوا ثابتين معانا لحد هنا. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، وبنشتغل 3 أعمدة. أول عمودين جوه السلاسل، 1 2، والعمود التالت على أول عمود من ال5. خمس سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل 3 أعمدة. أول عمود منهم على خامس عمود، يعني نشتغل العمود التالت هنا على أول عمود، والعمود الأول هنا على آخر عمود. وجوه السلاسل بتشتغلي عمودين، 1 2. بعد ال3 أعمدة سلسلتين، ويبدأ معاكي التكرار 8 أعمدة. يبقى الجزء هنا عبارة عن 8 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة، 5 سلاسل، 3 أعمدة، سلسلتين. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر العاشر بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة والسلسلتين بتقفلي منسلقة على تالت سلسلة سلاسل الارتفاع. احنا في السطر ال11 هنقلل في عدد الأعمدة في الجزء ده، فهنختصر أول عمودين وآخر عمودين. فهنا هترتفعي سلسلتين، 1 2، وبتشتغلي على تاني عمود عمود. فاحنا كده يعتبر اشتغلنا غرزة كلاستر من عمودين على أول عمودين، جمعنا فيهم أول عمودين في عمود واحد بس. في السطر الجاي لما هنشتغل فوقيه هيبقى عمود واحد.
بعد كده هتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4. بيبقى فاضل عندك عمودين بنختصرهم مع بعض. بتشتغلي على أول عمود عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى التاني عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة اللي هما السابع والتاني. هيبقى عندك 3 لفات بتاخديهم مع بعض التلاتة بسحبة واحدة، فبيبقى عندك كده مكان لعمود واحد بس، يعني راس لعمود واحد بس، وكده اختصرناهم بقوا 6 أعمدة. هتشتغلي سلسلتين، وهنا هنشتغل 3 أعمدة. أول عمودين منهم جوه السلسلتين. 1 2، والعمود التالت على أول عمود من التلاتة. 3 سلاسل. 1 2 3، وبتدخلي كده جوه ال5 سلاسل في النص تشتغلي عمود. 3 سلاسل، وبنشتغل 3 أعمدة. أول عمود منهم على تالت عمود، وبعد كده بتشتغلي عمودين جوه السلسلتين. 1 2، بقوا 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة سلسلتين. تمام. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. لما هنكرره بقى هيبان معانا أكتر. أول حاجة هنختصر أول عمودين في عمود واحد بس، يبقى التكرار هيبدأ معاكي من أول ما هشتغل معاكي. دي كده اسمها غرزة كلاستر. بنشتغل على أول عمود عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، وعلى التاني عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي لفات، فكده اختصرنا لعمود واحد بس. هتشتغلي بعد كده 4 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4. فكده يعتبر بقى عندنا 5 أعمدة. آخر عمودين اللي هو السابع والثامن بنجمعهم مع بعض برضو بغرزة كلاستر. تشتغلي كده غرزة كلاستر بنفس الطريقة. فكده بقى عندنا راس لعمود واحد بس، فكده بقى عندنا يعتبر 6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6. الجزء ده كده هيبتدي يقل معانا. يبقى التكرار عندك من أول غرزة الكلاستر. بعد غرزة الكلاستر اللي في الآخر بتشتغلي سلسلتين و3 أعمدة. عمودين جوه السلاسل، والعمود التالت على أول عمود. 3 سلاسل، عمود جوه ال5 سلاسل. 3 سلاسل و3 أعمدة. أول عمود منهم على تالت عمود، والتاني والتالت جوه السلاسل، وسلسلتين، ويبدأ معاكي التكرار بغرزة الكلاستر. يبقى احنا هنا اشتغلنا غرزة كلاستر 4 أعمدة غرزة كلاستر، فبقى عندنا 6 أعمدة. سلسلتين، 3 أعمدة، 3 سلاسل، عمود، 3 سلاسل، 3 أعمدة، سلسلتين. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر ال11 بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على العمود. بنسيب ارتفاع السلسلتين وبتدخلي كده منزلقة على العمود. فكده يعتبر قفلنا على غرزة الكلاستر. بانت معانا اهي الاتنين مجمعين مع بعض انها غرزة كلاستر. احنا كده جمعنا اول عمودين بعمود بغرزة كلاستر، فلما هنشتغل كده يعتبر هنشتغل على اول عمود. هترتفعي سلسلتين. احنا كده السطر ايه؟ السطر ال12. هترتفعي سلسلتين، وعلى التاني عمود اللي هو بعد غرزة الكلاستر بتشتغلي عمود. فكده يعتبر اشتغلنا غرزة كلاستر من عمودين على أول عمودين زي تحت كده. هتشتغلي بعد كده عمودين على كل عمود عمود. 1 2. هيتبقى عمودين اللي هو العمود وغرزة الكلاستر بنشتغل عليهم غرزة كلاستر من عمودين بنجمعهم مع بعض في عمود واحد بس. فكده بقى عندنا رؤوس ل4 أعمدة. 1 2 3 4. يعني الجزء ده بيقل معانا عمود من هنا وعمود من هنا. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، وبنشتغل 3 أعمدة. أول عمودين منهم جوه السلسلتين، والعمود التالت على أول عمود. فزي ما انت شايفة الأعمدة ماشية معانا كده. هتشتغلي بعد كده 4 سلاسل. 1 2 3 4، وبنشتغل 3 غرز حشو. أول غرزة حشو منهم جوه السلاسل قبل العمود، تاني غرزة حشو على العمود، تالت غرزة حشو جوه السلاسل بعد العمود. كده اشتغلنا 3 غرز حشو. 4 سلاسل. 1 2 3 4، وبنشتغل 3 أعمدة. أول عمود منهم على تالت عمود، جوه السلسلتين عمودين. 1 2.
وبعد التلات أعمدة سلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. وزي ما انت شايفة الأعمدة كده ماشية بالطريقة دي. تمام، هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. لما بنكرر بنختصر أول عمودين، اللي هو أول عمود غرزة الكلاستر، بناخد من العمود لفة لفتين ونسيب لفة، وعلى العمود اللي هو التاني بنسيب لفة وناخد التلات لفات. بعد كده بنشتغل عمودين على كل عمود، واحد اتنين، وفي الآخر بنختصر العمودين في غرزة كلاستر من عمودين. يبقى احنا كده عندنا غرزة كلاستر، عمودين على كل عمود وغرزة كلاستر، فبقوا رؤوس ل4 أعمدة بس. بعد ما اشتغلنا كده يعتبر 4 أعمدة، بتشتغلي سلسلتين. يبقى الجزء ده عبارة عن سلسلتين، 3 أعمدة، أول عمودين منهم جوه السلسلتين، والعمود التالت بتشتغليه على أول عمود. بعد السلسلتين والتلات أعمدة بتشتغلي 4 سلاسل. بعد ال4 سلاسل 3 غرز حشو، واحدة جوه السلاسل جنب العمود كده، وواحدة على عمود، وواحدة جوه السلاسل جنب العمود، فبقى عندنا 4 سلاسل، وتشتغلي 3 أعمدة، أول عمود منهم على تالت عمود، العمود التاني والتالت جوه السلسلتين وسلسلتين. يبقى الجزء ده عندنا عبارة عن سلسلتين، 3 أعمدة، 4 سلاسل، 3 غرز حشو، 4 سلاسل، 3 أعمدة، سلسلتين. التكرار بيبدأ معاكي من أول غرزة الكلاستر الأولى اللي هي اختصرناها لعمود واحد لحد السلسلتين اللي بعد التلات أعمدة. آخر السطر ال12 بعد ما اشتغلتي التلات أعمدة والسلسلتين بتقفلي بمنزلقة على العمود. تمام، عشان تبان معانا غرزة كلاستر بنقفل على العمود. ده كده شكل السطر. السطر 13 احنا هنا عندنا رؤوس ل4 أعمدة، هنجمع أول عمودين وهنجمع العمود التالت والرابع مع بعض، هيبقى عندنا كده رؤوس لعمودين اتنين بس. فهنا هترتفعي سلسلتين وهتدخلي على أول عمود، بعد غرزة الكلاستر تشتغلي عمود. كده اختصرناهم لعمود واحد. فاضل عندنا عمودين اللي هو العمود وغرزة الكلاستر، بنجمعهم برضو مع بعض في عمود واحد. فكده الجزء ده كده بيقل معانا، وبقى عندنا 2 من العمود. سلسلتين، 3 أعمدة بتشتغليهم بنفس الطريقة، جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، وعلى أول عمود بتشتغلي عمود. بعد كده هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهنا هيبقى عندنا 5 غرز حشو. أول غرزة حشو بتشتغليها كده جوه السلاسل جنب غرزة الحشو الأولى. بعد كده هنشتغل 3 غرز حشو، على كل غرزة حشو غرزة حشو. فكده بقى عندنا 4 غرز حشو، والخمسة بنشتغلها جوه السلاسل جنب غرزة الحشو كده. تمام، فكده عندنا 1 2 3 4 5 من غرز الحشو. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي 3 أعمدة، أول عمود منهم على تالت عمود، العمود التاني والتالت جوه السلسلتين، وبعدين سلسلتين. تمام، يبقى الجزء ده عندك فيه من بعد ما اختصرنا غرزتين الكلاستر دول بقى عندنا سلسلتين، 3 أعمدة، 5 سلاسل، 5 غرز حشو، 5 سلاسل، 3 أعمدة، سلسلتين. وزي ما انت شايفة الأعمدة ماشيين بالشكل ده. يبدأ بقى معاكي التكرار، وهو ده اللي بيتكرر معاكي. تختصري أول عمودين في عمود، وتاني عمودين في عمود. احنا عندنا غرزة الكلاستر اللي تحت كده بتبقى عمود خلاص. بقى عندنا رؤوس لعمودين، سلسلتين، 3 أعمدة، عمودين جوه السلسلتين، والعمود التالت على أول عمود. هنا بقى عندنا ما بين الأعمدة وغرز الحشو عندنا 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، 5 غرز حشو. تقربي كده جنب غرزة الحشو اللي تحت وتشتغلي غرزة حشو كده، 2 3 4. اشتغلنا على كل غرزة حشو من ال3 غرزة حشو ب4، والخمسة بنشتغلها جوه السلاسل جنب غرزة الحشو. بقى عندنا 5 غرز حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبعد كده بنشتغل 3 أعمدة. أول عمود منهم بيبقى على تالت عمود عشان يمشوا معانا بالشكل ده كده. بعد كده بتشتغلي عمودين جوه السلاسل، فكده 2 3 وسلسلتين. تمام، ده كده بقى الشكل عندك. والتكرار عندك بيبدأ من أول غرزة الكلاستر الأولى لحد السلسلتين اللي بعد ال3 أعمدة.
اخر السطر 13 بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على العمود، سيبي السلسلتين وتقفلي بمنزلقة على العمود، فكده بتبان معانا غرزة كلاستر. السطر ال14 هنجمع غرزتين الكلاستر دول وغرزة كلاستر واحدة، يعني هنجمع العمودين في عمود، فهترتفعي سلسلتين وتشتغلي على غرزة الكلاستر عمود، فكده اختصرنا العمودين في عمود واحد. سلسلتين وبتشتغلي 3 أعمدة بنفس الطريقة، عمودين جوه السلسلتين، 1 2، والعمود التالت بتشتغليه على العمود. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وهنا هيزيد عدد غرز الحشو ويبقوا 7. تدخلي كده جوه السلاسل جنب أول غرزة حشو تشتغلي أول غرزة حشو، بعد كده بتشتغلي 5 غرز حشو على كل غرزة حشو غرزة حشو، فكده 2 3 4 5 6، وجوه السلاسل بتشتغلي غرزة الحشو 7، 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وتشتغلي 3 أعمدة، أول عمود منهم على تالت عمود، والتاني والتالت جوه السلسلتين، 1 2. بعد ال3 أعمدة بيبقى فيه سلسلتين. ده كده الشكل عندك من بعد غرزة الكلاستر، عبارة عن سلسلتين 3 أعمدة، 6 سلاسل 7 غرز حشو، 6 سلاسل 3 أعمدة سلسلتين. هتشتغلي بعد كده بداية التكرار. التكرار عندك بيبدأ من أول ما بنجمع غرزتين الكلاستر اللي تحت اللي هم يعتبروا عمودين في عمود واحد بغرزة كلاستر. كده جمعناهم في عمود واحد، والشكل ده كده خلص معايا. سلسلتين و3 أعمدة، عمودين جوه السلسلتين، والعمود التالت على أول عمود، 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وبنشتغل 7 غرز حشو، أول غرزة حشو جوه السلسلة و5 غرز حشو على كل غرزة حشو وغرزة حشو، فكده 2 3 4 5 6، والسبعة بتشتغليها جوه السلاسل، 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وبتشتغلي 3 أعمدة، أول عمود منهم على تالت عمود، وبتشتغلي العمودين جوه السلسلتين اللي هو التاني والتالت، وسلسلتين، ويبدأ التكرار معاكي بأنك بتجمعي غرزتين كلاستر بغرزة كلاستر واحدة، يعني كده جمعناهم في عمود. يبقى التكرار هيبدأ معاكي من أول غرزة الكلاستر لحد السلسلتين اللي بعد ال3 أعمدة. آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي على أول عمود. تمام، احنا عندنا ارتفاع سلسلتين وعمود، بتقفلي على العمود بمنزلقة. السطر ال15 احنا خلاص كده خلص معانا الجزء ده. تمام، فهتدخلي المنزلقة جوه السلسلتين وهنشتغل برضو ال3 أعمدة، هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي جوه السلسلتين عمود وعلى أول عمود عمود، فكده بقى عندنا 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة هتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. احنا هنيجي في الآخر ونشتغل 3 أعمدة سلسلتين يعدوا من فوق غرزة الكلاستر. كده اشتغلنا 3 أعمدة 7 سلاسل. هتشتغلي هنا 7 أعمدة بلفة، على كل غرزة حشو بتشتغلي عمود بلف، على أول غرزة حشو كده بتشتغلي عمود بلف، يبقى الشغل هنا بعمود بلف. على غرزة الحشو اللي بعدها كده 2 3 4 5 6 7. يبقى احنا من بعد ال3 أعمدة اشتغلنا 7 سلاسل و7 أعمدة على كل غرزة حشو عمود. بعد ما اشتغلتي ال7 أعمدة بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. احنا عندنا الجزء هيبقى عبارة عن 3 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة 7
سلاسل 7 أعمدة 7 سلاسل. فبداية التكرار عندك هتبدأ من أول ما هشتغل معاكي دلوقتي. على التالت عمود اللي هو قبل غرزة الكلاستر بتشتغلي عمود، جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين يعدوا من فوق غرزة الكلاستر، تمام، اللي هو الشكل عندنا. هتدخلي كده جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، وتالت عمود بتشتغلي على أول عمود من التالت. كده 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. بعدهم بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. وهنا هنشتغل فوق ال7 غرز حشو 7 أعمدة، على كل غرزة حشو عمود بلف. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ال7 أعمدة 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، ويبدأ التكرار معاكي. يبقى احنا كده اشتغلنا 7 سلاسل 7 أعمدة 7 سلاسل. نبدأ بقى نشتغل 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة، تمام. يبقى التكرار معاكي من أول الجزء ده كده، من أول 3 أعمدة لحد ال7 سلاسل. آخر السطر ال15 بعد ما اشتغلتي ال7 سلاسل بنشتغل ال3 أعمدة. أول عمود منهم على تالت عمود، والعمودين جوه السلسلتين، فكده 2 3. وبتشتغلي سلسلتين وبتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. فكده الجزء ده بقى عندنا فيه 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. في السطر الابتداء من السطر ال16 احنا عندنا الأعمدة كانت ماشية معانا كده بالشكل ده. هتبدأ تقفل كده عشان تدينا كده تبقى متبروزة على الشكل اللي في النص، يعني زي غرزة العنكبوت كده، تمام. فأول حاجة بداية السطر ال16 هتدخلي بمنزلقة جوه على أول عمود قبلك اللي هو التاني، ومنزلقة على التالت، وعلى التالت هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود، وتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، تمام. احنا في الجزء ده كده هيبقى عندنا 3 من ال3 أعمدة، ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين. هنيجي في آخر السطر ونكمل. هتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. وهنبدأ هنا بقى نشتغل تاني بغرز الحشو، يعني الأعمدة دي كانت في النص بس. هتشتغلي على كل عمود غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7. اشتغلنا 7 غرز حشو فوق ال7 أعمدة. 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. وهنا هنشتغل ال3 أعمدة أول عمودين منهم جوه السلاسل، عشان الشكل ده زي ما انت شايفة كده يمشي معانا. فهتشتغلي كده عمودين جوه السلاسل قبل ال3 أعمدة، 1 2، وعمود على أول عمود. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة. هتشتغلي ال3 أعمدة جوه السلسلتين، 1 2 3، وسلسلتين، وتشتغلي 3 أعمدة. أول عمود منهم على تالت عمود، والعمودين جوه السلاسل، كده 2 وكده 3. فبقى عندنا في الجزء ده كده 3 من ال3 أعمدة، 1 2 3، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. هنا بقى هنقول بداية التكرار من أول ال6 سلاسل اللي قبل غرز الحشو. فهتشتغلي 1 2 3 4 5 6، وتشتغلي على كل عمود غرزة حشو. فهيبقى عندك 7 من غرز الحشو، 1 2 3 4 5 6 7. 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. يبقى كده اشتغلنا 6 سلاسل 7 غرز حشو 6 سلاسل. هتشتغلي بعد كده 3 أعمدة، أول عمود منهم جوه السلاسل، أول عمودين منهم جوه السلاسل، 1 2، والعمود التالت بتشتغليه على العمود.
بعد كده سلسلتين، تاني 3 أعمدة بتشتغليهم جوه السلسلتين، 1 2 3، سلسلتين و3 أعمدة، أول عمود منهم على تالت عمود والعمودين جوه السلاسل. ويبدأ بقى معاكي التكرار 6 سلاسل، 7 غرز حشو و6 سلاسل. يبقى انتي هنا التكرار بيبدأ معاكي من أول ال6 سلاسل لحد ال3 أعمدة رقم 3. تمام، هتكرري كده لحد الآخر، وزي ما انت شايفة الجزء ده بيتقفل معانا. آخر السطر 16 بعد ما اشتغلت ال3 أعمدة اللي بعد ال6 سلاسل بتشتغلي سلسلتين، وجوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين، وبتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. فكده بقى عندنا في الجزء ده 3 من ال3 أعمدة، ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين، 2 من السلسلتين. تمام. السطر 17 بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، وعلى أول عمود هتشتغلي عمود، وجوه السلاسل بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا عمود سلسلتين 3 أعمدة. هنا هيقل عدد السلاسل اللي قبل غرز الحشو يبقوا 5، 1 2 3 4 5، وهنبتدي نقلل في غرز الحشو زي ما تحت كده كانوا بيزيدوا بالتدريج، هنا برضه هيقل، فهيبقوا 5 غرز حشو. هتسيبي أول غرزة حشو وابتدائي من التانية بتشتغلي 5 غرز حشو على كل غرزة حشو وغرزة حشو. كده 2 3 4 5، سيبنا الأولى وسيبنا الأخيرة. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. جوه السلاسل هتشتغلي عمودين، 1 2. على أول عمود بتشتغلي عمود. فكده بقى عندنا 3 أعمدة. تمام. هتشتغلي بعد كده السلسلتين. احنا عندنا هيبقى 3 أعمدة، وفي جوه السلاسل هيكملوا 3 أعمدة برضو، ما بينهم هيبقى سلسلتين عمود. العمود هيتكرر معاكي 5 مرات. هتشتغلي سلسلتين وهتشتغلي عمود على العمود التالت، سلسلتين وعمود جوه السلسلتين، سلسلتين عمود على تاني عمود. احنا عندنا هنا تاني 3 أعمدة، هنشتغل العمود على تاني عمود، سلسلتين عمود جوه السلسلتين، سلسلتين عمود على أول عمود وسلسلتين، ونشتغل ال3 أعمدة، أول عمود منهم على تالت عمود، وجوه السلسلتين 3 أعمدة، 1 وجوه السلسلتين عمودين، فبيكملوا 3 أعمدة. تمام. يبقى احنا كده عندنا 3 أعمدة و3 أعمدة، ما بينهم عندنا 1 2 3 4 5 من العمود، و1 2 3 4 5 6 من السلسلتين. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل. التكرار هيبدأ معاكي من أول ال5 سلاسل دول، 1 2 3 4 5، وبتشتغلي 5 غرز حشو. فبتسيبي أول غرزة حشو وتشتغلي 5 على التانية، أول واحدة كده 2 3 4 5، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل ال3 أعمدة، أول عمودين منهم جوه السلاسل، وتالت عمود على أول عمود من التلاتة. كده زي ما انت شايفة اهو بيتبروز معانا. بعد كده هنشتغل بقى سلسلتين عمود، والعمود هيتكرر 5 مرات، فهتشتغلي سلسلتين. أول عمود هتشتغليه على تالت عمود، سلسلتين، تاني عمود هتشتغليه جوه السلاسل، سلسلتين، تالت عمود هتشتغليه على تاني عمود اللي هو كان تاني 3 أعمدة عندنا، سلسلتين، وبتشتغلي رابع عمود جوه السلسلتين، وسلسلتين، وخامس عمود على أول عمود من التلاتة رقم 3. عندنا كده 1 2 3 4 5 من العمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتشتغلي ال3 أعمدة، أول عمود منهم على تالت عمود،
وبعد كده بتشتغلي العمودين جوه السلاسل، وده كده هيبقى الشكل عندك. تمام، 3 أعمدة من هنا و3 أعمدة من هنا، وما بينهم خمسة من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. يبدأ بقى معاكي التكرار بالخمس سلاسل والخمس غرز حشو. هتكرري كده من أول الخمس سلاسل لحد ال3 أعمدة. آخر السطر ال17 بعد ما كررتي وآخر حاجة اشتغلتيها الخمس سلاسل اللي بعد غرز الحشو، هنشتغل آخر جزء معانا ان احنا كنا بادئينه في أول السطر هنكمله. فهتدخلي كده جوه السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2، وعلى أول عمود من ال3 بتشتغلي عمود. فكده اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين، وعلى تالت عمود بتشتغلي عمود، سلسلتين، وجوه السلسلتين بتشتغلي عمود، سلسلتين، على تاني عمود عمود، سلسلتين، جوه السلسلتين عمود، وسلسلتين، واحنا كنا شغالين ارتفاع ال3 سلاسل هما العمود الخامس. هتدخلي كده على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وتقفلي بمنزلقة، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين اللي هي الفرق ما بين العمود وال3 أعمدة. فاحنا كده في آخر السطر بقى عندنا 3 أعمدة و3 أعمدة في الآخر، وما بينهم 1 2 3 4 5 من العمود، 1 2 3 4 5 6 من السلسلتين. كده كملنا الجزء اللي كنا بادئينه في أول السطر. وده كده شكل السطر ال17 معانا، وزي ما انت شايفة مفروض معانا جدا. انا كده وصلت معاكي لنهايه الجزء الاول من المفرش. ان شاء الله وانت شغاله كده في الفيديو هكون نزلت لك الجزء التاني هيبقى اخر جزء معايا. ودلوقتي هسيبكم في رعايه الله لحد ما نتقابل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.